السلام عليكم حبوباتي، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جبت لكم وجبة متكاملة وتشهي من اول نظره يا البنات. خبز الورده طري كي القطن ويجي ما شاء الله، معاه غراتان بطاطا الترفاس، يعني بنه تذوب في الفم يا البنات، تجي واقفة على يدامها مجمر على حال، وهذاك تفرميج ما عندي ما نقول يا البنات. يعني ان شاء الله تجربوه وتعرفوا واش راني نهضر. وصفة اقتصادية وسهلة وتصلح للفطور ولا للعشاء ولا حتى تقدموه لطاولة الإفطار في شهر رمضان. يعني يجي ما شاء الله يا البنات بزاف بنين هاد الكغاتان، ويرافقوا هذا الخبز تاع الوردة، يعني خفيف مفشفش ما عندي ما نقول عليه. ان شاء الله تجربوه وتخلوا لي رايكم، تخلوا لي تعليقاتكم في les commentaires، ولا هنا اللي تحب الوصفة والطريقة. نقول لكم يا البنات كامل مرحبا بكم في قناتي في اليوتيوب. ما تنساوش يا البنات تدعموني ب j'aime واشتراك وبارطاجيو la vidéo مع les amis تاعكم، مع احبابكم ان شاء الله، باش تزيدوا تحفزوني نزيد نقدم لكم ان شاء الله ما خير في الايام القادمة. وما عليا غنقول لكم سلام عليكم.